السلام عليكم خاوتي، j'espère que راكم بخير، que راكم bien، que راكم ملاح. Voilà خاوتي، حلقة جديده، réaction جديده، كما عدناكم كل يوم ولا ديما، ماشي كل يوم، ديما كاين الجديد. Voilà، صح ما راناش كل يوم نطلقوا، بصح كاينه حاجة ما عجبتنيش خاوتي. راني طلقت لكم la vidéo الاخر تاع بسايكو ام، ما كاينش تفاعل carrément. والحاجة اللي غاضتني وقاستني vraiment انا ك يعني حامل للصفحه ولا كاني ندير les réactions، هو انه ما كانش les commentaires. خاوتي، les commentaires، كنتو كل ما نحط فيديو كل ما تحطوني les commentaires و les j'aime، وبلا ما نساو subscribe. خاوتي، هذه كبداية فيديو، ما تنساش تفعل زر الجرس وتتكب subscribe باش يوصلكم ديما الجديد، وما تنساوش خاوتي تحطوا لنا les commentaires. ما ديما كي نبدا مع بعضنا réaction جديدة ولا حلقة جديده، نلقى les commentaires، نلقى التشجيعات. هذيك هي الحاجة اللي تخليني ديما نطلق وديما نمد ال plus ونمد الاضافه. بدون اطاله خاوتي، راح نبداو réaction جديده، حلقة جديدة اليوم. كما راكم قاعدين تشوفوا في ال titre، سكاراكو، normalement سكاراكو. هذا الساط هذا ولا هذا الرابر هذا انا jamais سمعته. على بالي باللي قالوا لي باللي تونسي. Voilà، كيما حطيت الاستفتاء الاخر، قالوا لي باللي سكاراكو كوموندو، حاجة تفتق على الاخر. يلا خاوتي، بدون اطاله راح نبداو مع بعضنا la réaction. ما تنساش تفعل زر الجرس كما وصيتكم في الاول، وراح نشوفوا مع بعضنا سكاراكو في كوموندو، وش هي العجب هذا. يلا خاوتي، بدون اطاله، بعد 1 2 3، يلا go. ودرك خاوتي راح نبدا مع بعضنا réaction في سكاركو كوموندو، اسمها كوموندو. يلا نبدا مع بعضنا ونشوفوا هذا العجب هذا. يلا. كوموندو، ايه. What the fuck، what the fuck، what the fuck؟ calme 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 calme. شتي شنو هذا؟ راهو قالوها التوانسه. كيما قلت لكم خوتي في البداية تاع la vidéo، انا هاد الساط هذا jamais سمعته، والله هاد الرابر هذا jamais سمعته. Mais كي واش راني قاعد نشوف في الكليب، كاين دبابات وكاين حاجة تاع عسكر لهنا، mais ال flow تاعو يبان لي انسان هارب في الراب. نعاودو ونشوفو ونركزو. اي فلسطيني ما تفجعنا بفرودة، منش بفرودة، فرد يعني بيا سلاح. Bon خاوتي، اللغة ما فهمتهاش، تبان لي روسية، تبان لي حاجة كيما هكا. Mais وش هي المغزى؟ انهم مغطيين وجوههم، voilà، في ربعة، و même ال rappeur principal اللي هو سكاركو راهو مغطي وجهه، اسمه ما يبانش. كملوا. فلسطيني بغزة ما تفجعنا بفرودة، سما شغل سما الفرد اللي هو السلاح الصغير بيا، ما تخلعنيش ما تفجعنيش انا كفلسطيني غزة. Le sujet تاعو قاعد يحكي على فلسطين، c'est ça. اذا راني غلط خاوتي خليو لي في les commentaires. كملوا. C'est pas la peine، je suis cagoule qualifié، يعني متمكن في اللي راني قاعد ندير فيه. ولاحظت خاوتي بلي راه مغطي وجهه. Est-ce que سكاركو d'origine كي يغني مداير الماسك في وجهه ولا في هاد ال track برك؟ ما على باليش. Refrain، هذا refrain. واو، Bon، هذا message، يزي ما سكتنا وعدينا، القدس ينادي بالصوت. هذا message للعرب، يا العرب فيقوا. سلمان السعود، الأمة منكم حسينا خايفين من قصف اليوم، غزة ما توجعنا بفرودة، اخرج تكلم mon pote، هكا الميديا c'est ton faute، يا سي مسكتنا وعدينا، القدس ينادي بالسوس، بدل مكة المدينة وزيد سلمان السعود، الأمة منكم حسينا خايفين من قصف اليهود. Dieser Krieg muss fertig sein, damit Kinder leben kann, so viel Pistol gegen Stein und es macht keinen Sinn. Dieser Krieg muss fertig sein, damit Menschen weiterleben, wenn ich über Liebe rede, dann ich liebe Palästina. خاوتي est-ce que قاعد يغني بالروسيه؟ وشي اللغة اللي راه قاعد يغني بها؟ voilà، فهمت باللي هذيك اللي قاعد يعاود فيها من قبل c'est refrain، mais دركا فهمت باللي راه قاعد يحكي على قضية خاوتنا في فلسطين، اللي بالمناسبة هاي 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 انا ما حكيتش عليها خلاص وما كنتش ندير réaction كي كانت الضربة هذيك تاع الفلسطينيين. نقول لهم ربي يصبرهم وربي يرحم الشهداء ان شاء الله. voilà، بالمناسبة راهو قاعد يحكي على الفلسطينيين، وهنايا جبد ال سعود، ال سعود اللي على بالنا وش هو، بدون ما ندخلوا في السياسة بزاف. mais la langue اللي قاعد يحكي بها ولا اللغة اللي راهو قاعد يهضر بها c'est بانت لي روسيه، والموضوع هنا على فلسطين. يا الخوش الكيلو دم يقدر CBD، قنبل بين ال black وال jaune، جيش سكارة KGB، وحدة تجيب البنتالون تخرج حمرا double D، صوتك واصل جاكي شو والفيديو sans qualité. واو. فيكم persistant وديالك magnifique، انتي وال droite bougeant، والصهيون اللي يخلص فيك، تيق وتصبح بالفوتو، حياتك ولات statistique، satisfait حسدون، تخدم تخلص numérique، حتى كي نحرقوا بالصوت باقي ناس تموت، غربة كي تهز العالم عادي تتحكم، حتى كي تحاول تفوت ما فماش حدود، شوفي رابرات تشوت وتخدم. اباك واش اللي فهمت انا خاوتي من bon 2 دقائق هذو، الكليب هذا راهو كل مرة يبدل les plans، وال track ما تصورش في تونس، هذه حاجة رسميه، يعني track ماهوش مصور في تونس، راه مصور في بلاد في l'Europe، parce que البنيان وكذا اوروبي. mais les qualités اللي قاعد يخدم بهم ولا الامتيازات اللي راهم عنده، la tenue de combat et en même temps سلاح، en même temps هذيك الجرار الدبابة ولا l'hélicoptère. c'est لاحظت انه كاين تعاونات في الكليب، عاونوه بالبزاف. والموضوع toujours على فلسطين، toujours يجبد فلسطين في الموضوع à peu près. هذا واش بديت نفهم. باقي نشوف كلام يتعدى ضربة وتتحل البيبان، اللي ما ركشتش فرش مخدم سربع في راسي ديان، غربة راس حربة وسيرين، ضربة وتتطربق بيبان، حرب وقاضت عشيرين، يحبوا سلاح من بنقردين. وو. كان سكيتك نشوف في قصبة مقنطرة، ساكت وقت الدنيا تناكت، صحة عملة وعنترة، كتيبة وباقي فيا تهز وهاي عصبة للصنفرة، معانا يا الحارب يا ليه جيبها تحس بالكنطرة. قال له يا عصبه للصنفره، هنا جبت الصنفره، كلاشة صنفره، punch الصنفره لهنا، punch الصنفره. ما نغنيش شريكي بيكي، وهي وحدة في نخبة شيكي، حنشي خربي في بيران، مرش الكحلة يا صديقي، غربة وضيقة غربة تضر، كبر وسط طريق شويقي، حافي والقياس حفر، باقي النافي شد طريقي، شدني زيرو بالدربوكة، وهي شوكة في شفة موكة، رتبة اللي تزلك بحكانا حومة. هذه الضبابه ولا ال flou، je sais pas pourquoi علاش جات، mais نكملوا. ملت كاريوكا مزرع كيفو كيسي كانو دوشو بانو تحانوكا، غرزة من درب الدبانة، صحة نقبة شم الكوكا، كل واحد يخدم بالدم ولا بسكر، الخوذة ساكت سكارة يتربق للعظم، باش تبقى عبرة لنادر، مش نحلى اللي نهزو الدم، من بعد تجي تتزفر ساكت، وقت المحنة الكل تتلم، مش وقت فيوز وغنادر، فردني vergessen meine Liebe wie es war, meine Straße nicht verlassen, aber heute bin ich da und die Rede Gaza Hassan ist Hatara يا برودا، فلسطين خليفة غزة ما توجعنا بفرودا، فردني vergessen meine Liebe wie bon، جات noir et blanc، من بعد جا لابس الوردي، ومن بعد عاود راح، c'est ال refrain باقي يتعاود. C'est كاين message important هنا قاعد يوصل فيه سكاركو لي العرب، وسي يهضر على العرب لهنا. كملوا. Meine Straße nicht verlassen, aber heute bin ich da und die Rede Gaza Hassan ist Hadara يا برودا، فلسطين خليفة غزة ما توجعنا بفرودا، ما تشكو تسكر شباك الباكو ديكي، لوكا كونيكي ميناش يشتح في كيكي، ونفس دي بي ترابو كوكا، مدركو دخلالي فيه بطرة في السيتي، شيكاغو كاميكا سول زهروني سيتي، اش تستنى من واحد يسمع توباكو بيكي من البركة. هنا قاعد يحكي على واحد، قال له ايش تستنى من واحد يسمع توباكو بيجي. وحنقشش الحيط اللي سيه في ساكو، ورقة فلانية ورقة وسي بي، مش كنت عندي حابب تخرج تمشي الباري، ماي مش كنت سنوس وكوكا ماري. Mais الحاجة اللي ما فهمتهاش خاوتي، قدام رانا دقيقة و53 ثانيه، حبيت نشوف الكليب est-ce que راح يكمل هكا ولا لا. نكملوا، وصلنا هنا 3 دقائق، 3 دقائق و53 ثانيه. ما فهمتش الكليب علاش جا flou، mais نكملوا خاوتي. حابب تخرج تمشي الباري ما مش بدك انت سنوس وكوكا ماريو مساري. وو. تولي صاحبي جبري كي تمشي تجيب البوكاري، خاطر تونس كل حفر وانت عشيري ماكش داري، كابر وسط الناس اللي تكر، صابر حتى نعمر داري وكي بارتاجي. خاوتي في من راهو قاعد يكلاشي؟ Bon، صنفاره، على بالي باللي جبت صنفاره في قبيلة في couplet، mais est-ce que راه مكمل على صنفاره ولا كاين rappeur واحد اخر قاعد يكلاشي فيه؟ خليو لي في les commentaires. كحل في باجاجي وحده كاري، كنت عاجي تحت السور، شد بياسة الهلالي والركاسة باقي الدور، شد بياسة عومن ديري trafiquante trafico. اوه. هوني زطلة tropico. اوه. عندي شلة معايا تفتح، شوف الرجلة وحدك تسرح تسلك تخلص double، trafiquante trafico، 2 و5 كلمو، باقي الحنشة فينا يتبع، باقي حصر لين يتبع، صرفة قطة صرفة. صرفه قطة صرفه كو. كوستاريكا ماسكارا، trafiquante la familia lo es todo، ماسكارا trafiquante، nada nada puta nada، هوني كويستا ماما ماذا ستيتا ستيتا في كباتا في صدق الخمارة صاحبي. Voilà، يا رجعت l'image. Voilà، j'essaie باش نفهم بعض الكلمات parce que نفهم تونسي، كاين كلمات تونسيه، voilà راني نفهم فيهم. Voilà، باينة بلي راهو يحكي كاين واحد قاعد يكلاشي فيها وجبدو بالاسم اللي هو صنفره، وكاين حاجة اخرى، pardon، اللي ما فهمتهاش، كاين langue واحدة اخرى قاعد يحكي بها، est-ce que روسيه، ما فهمتش. دي موسكا محل وما طلبتش الاستراحة، هوني عشاش من غير ما نكحل ونخرج في لغة صحيحة، وين اللي يحب يحطها وركش في بيت الراحة، انا نستنى عندي مدة من الراحة، عملت الريحة وانتي لولا ماكش تيري، كي تدي كبيس بونيتو بروتا سكارا ليجنديري، تتوفى كي تجي في ثنيتو نقعد تزمرني وسط مع خواتي النحيل الايجو مالا برودة، شوف طريقك خلي الماني شوف طريقه، خلي الماني عبي جيبو، خلي الماني ربي يجيبو، وانتي صاحبي X large ومسمي روحك بلا اكمل الفراغ. وانتي صاحبي، سنا سنا سنا، نكملوا، نعاود هذه. اشتري كي تدي كبيس بونيتو بروتا سكارا ليجنديري، تتوفى كي تجي في ثنيتو نقعد تزمرني وسط مع خواتي النحيل الايجو مالا برودة، شوف طريقك خلي الماني شوف طريقه، خلي الماني عبي جيبو، خلي الماني ربي يجيبو، وانتي صاحبي X large ومسمي روحك بلا اكمل الفراغ، تخرج بنيا يجيك دماغ، حاول تضرب تتلدغ وتتنفخ كيما الدباغ احلى. شو القافيه؟ شوفوا، voilà، شوفوا القافيه اللي جابها ورا بعضها باش يشبهوا بالدباغ. Bon voilà، مريم الدباغ اللي هي معروفة في تونس، كاينين برشا rappeurs des rappeurs جبدوها في les tracks تاعهم كيما صنفره. Voilà، هنا ال track هذا راهو مازال على صنفره حسب ما فهمت، وجبد فيه في الكوبلي الاول حكى فيه على فلسطين وعلى غزة وكلاشا فيه العرب complet اللي راهم ساكتين واللي راهم راقدين راكشين على القضية الفلسطينيه. اما اللي هنا واش اللي فهمته انه دار دار ومن بعد عاود جبد الدباغ، سما هنا راه مازال يحكي على صنفره. نكملوا. تهبل كي تشوف الفازات وتشبل كي تشوف الحضان، غريبة كيما ايمينيم بنيا نولي الاختكام، حومة ورومة عالسيمان، حرقة ورومة وصوت سيرين، رابرتش تخطينيش خلفوتي في الباطية، صح حكيشة في المنيح شتا معاكم شبكة، مشي في بالك كي بيكي والموتيف ما دنشينا. وو. خمسة سيدك انجل باش تكبر الحلقة، سكارة والركانة غلطنا عادي جاري يش متفيح، حاول تطلب لي الهداية خير من تطلب لي العداية، ماني وقتا نولي. عادي جاري يشمت فيا، شكون راهو قاصد لهنا بجارو؟ شكون جارو اللي يشمت فيه؟ بص من فوق لك للاشة تليا تمشي وترجع بالغرس بقرون وما خوف ليا صاحبي ما كبرناش كروس مسطورين. جبد ليا. خير من تطلب لي العداية، ماني وقتا نولي نقص من فوق لك للاشة تليا تمشي وترجع بالغرس بقرون وما خوف ليا صاحبي ما كبرناش كروس مسطورين حالة عادية، وكان شدت مش لازم تحس ما يبين. بقرونو ما خو من ليا، ليا اللي هو ال rappeur اللي يجي كلاشيه. الحسافة جاية من توا تتقعد بس خير ما نيجي كيف مدرية، خير ما يولي دمي نس وزيد تربح وجه الفناية جاية نحسن من البعيد حل طريق احلى القنطارة. Mais خاوتي بالرسمي بالرسمي، ها تي ملا flow، تي ملا flow وملا تكنيك راهو يلعب بيها، نعرف نحكي تونسي راهو، تي ملا flow وملا تكنيك راهو يلعب بيها. ما فهمتش حاجه، علاش راهم دايرين les cagoules في وجوههم؟ لا علاش راهم مش مبينين وجوههم؟ اللي على بالو بالاجابة يخلي لي في les commentaires. اللي نواها معانا العيب زعما كليها في بخسارة، ربر تحكي على الكوكا وراكشي تحت الكبارة، يحكي. سكروا البيبان احنا قلبنا من الفضاح، تسلك في واد جديدين شغل يصيروا معاك صحاح، المخ رسم كي باللاتين والعينين تحت ارواح، نحبوا فلوس و money cash، احنا هوني نحبوا سلاح، اليوم تسمع في الناموس لو غدوه تسمع صياح، تعرف كي نكتب ما نبقاش سبانك او جاب سلاحة والمدرجة على الكلاش، خاطر غشي كي سلاح سلاح، خاطر غشي كي نكرس برشا نولي. خاوتي يا même ال montage اللي خدم له المونتاج، اللي خدم له ال clip، chapeau، parce que vraiment c'est un clip très professionnel، سواء في التصوير، في les transitions، في المونتاج، في كل شيء. اما هذيك اللي جات فيها الكوبلي اللي جا فيه ال flou ال clip ولا في المونتاج جات l'image floue، هذيك c'est un message بعد، هذاك c'est un message بعد. فرقت مساحة سمي وزيد نكتب في الفرشة حرشة تردك ناس مليح، خامقة ترسم تركز ومية حالة ترخى الشبيح، بصاصين نعملكم كمية رقاصين هازين مفتاح، شبيبة البيت جايبو من يثرب وقال تقول قلبي مفروض، غريبة كي تسمع فاش نكتب وتقول لي شبيك مش معروف، عريبة تحب تسكر بالطاسة تقيس الشيخة بخط الدوش، احنا ما كبرناش نحاسة ولدي لسانك ما صمتوش، عندي دراعي ما خليش نجيب بتاعي بالكرتوش، وبحثي تعرف ما نحكي سري وحدي ما حكيتوش، صمتي برا ما نخليش والمنطي ومية في المندوس، تلقى تسلق ما نعديش كسكارة يرشو ما تشوفوش عادي حتى واو. نكمل نكتب على التصويرة خنقة وتتكى على الحيط وتسمعني كالتشخيرة بطبيعتها حارة خويا تولي mais مال مونتاج صح خاوتي يا هذه الطريقة هذه تاع السكين وهكا واقفة واقف والبية واقفة وكل شيء، حاجة تفتق على الاخر. جابت البيرة شيخ تقضي تحب تبيت والكواشة كيف مجيرة، ملا عيلة وملا جيرة، ملا عين وملا فطيرة، ملا زين وملا خميرة، ملا كل تي ملا تي ملا flow. نرمي خيوطي على شيرة، حبو مودي كيش تستودي كيش بودي هارا كيرة. با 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 ايه. Comme si راني نتفرج في فيلم، اقسم بالله comme si راني نتفرج في فيلم. Mais اللي خدم له الكليب هارب. واو برافو. انا بالنسبه لي ال rappeur هذا اكتشاف خاوتي. واو شغل خيوط العنكبوت. واو برافو. ودرك خاوتي وصلنا لنهايه الحلقه، وصلنا لنهايه la réaction. كيما شفتوا معنا réaction هابله على سكاركو c'est ça، سكاركو في كوموندو. حاجه مهبوله على الاخر، حاجه تفتق على الاخر. كيما قبيله قلت لكم خاوتي باللي الكليب حاجه professionnelle، même اللي خدم الكليب المنتج ولا المخرج ولا صاحب الفكره ككل حاجه رائعه. بداها في الاول بالعسكر اللي هو حكى فيه على غزه وحكى فيه على الكفاح وعلى خاوتنا في فلسطين، ومن بعد دخل فيه كلاشا فيه صنفرة، وفي الاخر حب يوصل message. كاين كلمات فهمتهم وكاين كلمات ما فهمتهمش، parce que كان يحكي كما قلت لكم ب la langue الروسيه اللي ما فهمت فيها والو. اما فهمت باللي كاين message حب يوصلو، كاين message حب يوصلو للعرب، وكاين message حب يوصلو لخاوتنا في غزه بالتلاحم باللي انه معاهم ومتوحد معاهم. وكاين message ولا كيما نقولوا حنايا clash حب يوصلوا للصنفره. نحكيو على ال clip، qualité d'image هاربه، qualité d'image مقتوله، فكره رائعه، المونتاج هارب، الفكره تاع الكليب ككل رائعه. ال rappeur اول مره نسمعه، اول مره نكتشفه يلعب fort، techniquement هارب، même ال flow تاعو مليح، وعجبني ال refrain. اللي فهم شو هو ال refrain يقول لي وشو هو يقول لي في les commentaires وشو هو واش قصدو بال refrain. التقييم خاوتي نقيمو انا نمدلو 9.5 على 10. علاش نمد 9.5 على 10؟ Parce que vraiment كاين حوايج ما فهمتهمش، كاين حوايج ما فهمتهمش. ما عرف نحب نحلل، ما عرف نحب نناقش بزاف les tracks، mais globalement track عجبني بالبزاف. وهذا ال rappeur هذا راح نعاود نسمعو وحدي، وال track هذا بعد راح نعاود نسمعو وحدي، parce que والله راهو اول مره راني نسمع فيه معاكم. تسمى كاين حوايج فهمتهم وحوايج اللي non، اللي لو وفقنا ربي بربي ان شاء الله رانا حللنا واش نقدروا ورياكتينا كيما نعرفوا. دركا ما عليا غير نقول لكم وصلنا لنهايه الحلقه، وصلنا لنهايه la réaction. ما تنساش خاوتي تفعل زر الجرس وتتكا subscribe كيما قلت لكم ديما باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تقلشونا ب les commentaires. دركا ما عليا غير نقول لكم نتلاقاو في حلقه اخرى ان شاء الله، réaction اخرى ان شاء الله. سلام.